يا عبد الله؟ أهلا بك يا طارق. أهلا بك يا حسن. أين تدرس؟ أدرس في جامعة أدرس في مدينة. جامعة المدينة، يعني أنا أدرس في جامعة المدينة، मैं जामियातुल मदीना में पढ़ता हूँ. वाया اقرأ. أين في أي تدرس؟ صف تدرس؟ أين تدرس؟ اسأل يا حبيبي، أين تدرس؟ أدرس في جامعة المدينة. نعم. أنا في أي صف تدرس؟ أدرس في الصف الأول. ماذا تدرس؟ أدرس النحو. أدرس النحو والصرف واللغة العربية. نعم، أدرس النحو والصرف واللغة العربية، يعني أنا أدرس، أنا أقرأ في المدرسة النحو والصرف واللغة العربية. مفهوم؟